عيني هاي المستشفى التركي وهاي الشقق. جزاك يا الله. طبعا وصلنا لعائلة السادة، جزاكم الله. عيني هاي وصلنا المولد، هاي المولد امامكم، جزاكم الله خير. وهاي حسبهن سيدنا، شوفن ايش قدن. 50، 55، 60، 60، 70، 80، 85، 90، 95، هاي 100. جزاك الله خير. جزاك الله خير. يلا سيدي سددهن. طبعا تسديد المولدة لعائلة علوية مطلوبين 4 أشهر، مساكين وضعيتهم تعبانة، فقراء جدا، من ذرية رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. سددناه جزاكم الله خير. 124. 124. هاي خابرت مصطفى قال انطيه 100 وخلي هاي. خابر مصطفى هو هم خلي خابره يتأكد من عنده، منزله 25 هو غير. يلا هاي جزاكم الله خير.